ما راح اندم عشي، ما راح ازعل عشي. لا لا، وين المي يا سي، وين المي يا سي؟ لك يا مي، يا مي، يلعن اخ. اين المي يا فتى؟ لك ويني؟ يستر يا مي. ما في. شو بدكم حبيباتي؟ كمان عيشها غير؟ انا ما حعيشها غير. كهرباء هلا اجت صار لها 12 ساعة مطفية. مي الحمد لله اجت 5 دقايق. نت هي لعنا صبي رجلي ما بيلحق يبعت كلمة الواحد بينقطع. لا بدي اعيشها غير ولا بدي اعيش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لك تفو علينا وعلى عيشتنا. صار يا 5 دقايق ما بده يمر هلا شي بقى يحرق اخت الساعة اللي وصلنا عليها يا زلمة. دخلت. صارت الساعة. اوف يحرق اختها ساعة كاملة لهلا قاعد عم بستنى ما يلعن. لك شو بك صار لك ساعة قاعد انت؟ يعني والله عم بستنى مكرو. عود عود شو؟ شو عم تستنى؟ مكرو. عيش يا قديش. لا. هي مكرو بدك تستنى؟ خذ خذ تاكسي. يا والله ما كسر ايديكم، عيشها غير. لك تفو. الله اكبر الله اكبر، اشتغل النت. يلا نبعث الرسالة لامريكا بالثواني. يلع فصل. يلعن ابو، يلعن ابو هيك شركة وابو اللي تشابه على الشركة. شو استفدنا لك؟ على شو عم ياخذوا مصاري لك عمي؟ خلينا على الوحدات احسن، خلينا على السيرفات احسن. يلعن اهالي بدكم عيشها غير حبيبي، عيشوها غير لحالكم، وريتكم كلكم تركبوا علي. شو المباراة الزبالة، تضرب انتو هيك لعب. اعطيه باص يا حمار، تضرب انت واللي نزلك بالفريق لحاله واقف جوا يا قديش. الله لا يوفقه. ايه اعطيها اعطيها، يلعنك حمار. تعا تعا شوفوا تعا، هذا لعب هذا. والله وين طيب يكونوا بمنتخب. يلا اعطيه باص. ايه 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 وصل، يلا لك لحاله جوا، لحاله. ايه ايه يلا، يلعن يلعن ابوك يا عماد خميس، تلح انت والكهرباء بتلعب فينا مثل الطابة يا زلمة. اخ وين الضو يحرق رجلك، الله لا يوفقك يا عماد خميس. اخ يا رجلي، الله لا يوفقك، بدك ايانا نعيشها غير، قلت لي عيش يا قديش. اخ اخ. السلام عليكم. السلام. شلونك؟ شلون الوالد؟ الحمد لله بسلم عليك. اهلا وسهلا. تفضل. اعطيه. خطاب بيقول. قديش صار سعرها هيك؟ هي 310. نعم. 310. اول امبارح اخذها 275. والله هيك صارت سعرها. يعني هو امبارح كان. تغذية قد ايه؟ تغذية 390. كمان اخذها ب 350. وين عند المنزل؟ محل عم تاخذ؟ وين وينه يعني؟ منين عم تجيبوا السيارة الجديدة انتم؟ والله الموزع اللي بجيب لي اياهم بيعطيني هسه. حبيبنا، بتعرف انه انا موظف معاش 22,000 ليرة، يعني اذا بدي اخذ الضرابة وضرابتين ثانيات راح المعاش. والله مو بايدي يعني، لو من عيوني انا بخدمك، بس والله مو على كيف التسعيره يعني. بتقولوا لي عيشها غير. ايه لعن ابوه ولا ابوها العيشة وابو حياتنا. لك على فكرة كمان الوحدات والضرابات الغلية. اي والله ممنوع. بلاد العالم كلياتها عم ترخص مشان الواحد يستهلك، انتوا عم تغلوا خاطرك. والله ما تواخذنا معلم. قررنا نعيشها مو غير عطية. قررنا نعيشها مو غير. ايه خاي، شو قررنا؟ قررنا ما نعيشها غير. شباب. نعيشها مو غير. لك مو هيك. شو قررنا؟ قررنا ما نعيش. يا اخ خيومي، قررنا نعيشها مو غير، مو غير. لا اله الا الله.